السلام عليكم. يعني ما ديري ذهبي وصواردي رجعهم لي زوالي بيني وبين رمضان، وإذا ما ترجعهمش نوكل عليك ربي وندمرك ما تصومش، ما نخليك لا في الزوجة ولا في الأم ولا في الآب، نوكل عليك ربي. رجع لي صواردي فوق حوشي ورجع لي ذهبي اللي مديه، وكلت عليك ربي رجع لي. إذا رجعتي ذهبي وصواردي راني نسمع لك، وإذا ما رجعت مش راني ندمرك بربي، راني ندمرك ونوكل عليك ربي وندخلك جهنم، وغدوة نتلاقى انا وياك عند ربي. رجع لي ذهبي ونسمح لك، رجع لي ذهبي للدار ونسمح لك، ورجع لي صوارد هني مسروقين معاه. وقتاش سرقت الحاج له؟ سرقت في نهار الجمعة هذه، الجمعة راني مسروق نهار الجمعة. رجع لي ذهبي يا اللي ديت لي ذهبي، رجع لي ذهبي، حسب الله وانا من واكل عليك. رجع لي ذهبي ورجعه كما كان، ورجع لي صواردي اللي راك ديتهم، راني زوالي. قدمتوا بلاغ للامن ولا لا؟ لا خلاص انتم قدموا بلاغ، والسيد ربما يهديه ربي ويزيد يحطها هنا، وان شاء الله فيها خير، ان شاء الله تلحق ليه وان شاء الله فيها خير. رجع لي الذهب تاعي يا اللي مدي ذهبي، راني نوكل عليك ربي. رجعوا لي بيني وبين رمضان، لا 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 نعوق انا ولا هكا، راه تروح الا ما رجعتوا ليه. رجع لي ذهبي راه قتلتني الا ما رجعتوا، راني نموت بيني وبين رمضان. رجع لي ذهبي ورجعوا للحوش تاعي ما يشوفوا حتى واحد، وراني مسامح لك دنيا واخره. وإلا ما ترجعوش نوكل عليك ربي، وما والله ما ترمضان انت ولاتك، والله غتموت شنت المثال، وهي شاهد عليك، هم شاهدين عليك الملائكة وربي. حسب الله ونعم الوكيل، رجع لي رزقي. حسب الله ونعم الوكيل، رجع لي رزقي. حسب الله ونعم الوكيل، رجع لي رزقي لا ندمرك. والسلام عليكم. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.